السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. ما نكونش شهيتكم بهذا المسمن ديال الشحمه اللي كيجي زوين زوين، حماقوا عليه وليداتي وحماقيت عليه حتى انا. غنحتاج في العجين الدقيق، نص كيلو ديال الدقيق، واحد الكاس ديال الفينو، غنعجنو بالماء بارد وشوية الملح ونخليه يرتاح. هنا غادي ندير بصله وغندير معاها الشحمه وشوية التحميره، شوية الهريسه، وغنخليها تشحر. عاد غنضيف ليها بصله خضراء حتى هي ما غنشحرهاش. وهنا العجينة راها ارتاحت لينا. هنا غنجي الخليط نخليه يبرد مزيان، ومن بعد ما غنشوف العجينة ارتاحت، لانه غندير جوج ديال الفران وجوج ديال المقله باش نشوف اين هو اللي غادي يجي احسن. ولكن الصراحة صدموني، جاو بجوج زوينين. هنا غادي نسرح العجينة على سطح العمل وغادي نبدا ندير الشحمه. وهنا درت واحد المسمنه فيها الفلفله حارة، ما دوش اللي بغى الحار يدير ليه مسمنه ديالو حارة. المهم غنثنيهم مربعات كيف كنديروا مسمن العادي، وغندخلو للفران جوج وجوج غادي نديروهم في المقله. الصراحة صدموني، جاو فنين، جربوهم وما غاديش تندموا دغياك. واعرة غزاله غزاله، واخا الضو ما التليفون ما عطاش حقه. المهم اش نقول لكم، غير جربوه ما غتندموش عليه وغتحماقوا عليه. واحد الريحة زوينة البصله، وزيدوا معاه بصله خضراء باش كتعطي ديك الحلاوة ديال البصله. هانتوما كتشوفوا على عينيكم، مدرك عليكم حتى شي حاجة كيتقرمش. وما نقولش لكم ديال المقله خلاص جا بحال اللي دايرة فيه الخليع. جا زوين، هانتوما مرق ودغياك، راه ما كاين لا تعب لا حتى شي حاجة. ايوا نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب like واشتراك ورفع الجرس باش تدوم الفائدة. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه بسيطة. معكم رشيده الحمريه.